طيب لا انا اعطاني اياها يقول بلاش، ما عندي مشكلة، حولها على حساب. اكبر نصيب بالتصوير. لا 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 لا، ناصر صور حريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله الليلة بحضور الأمير النوري بن فواز الشعلان، ونقول الله يحييك بين أهلك وبين ربعك. والحقيقة بهالجمعة الطيبة يبدأ الشاعر شاعر جمع نزب القصيد كليم الذايدي ليشاركنا هذه الفرحة باستقبال شيخنا، الله يطول عمره. ونعم. ورحمة الله وبركاته. يسرني ويسعدني أنا كريم بن عايد الذايدي الدهمشي العنزي أن أتشرف بهذه المناسبة الغالية على قلوبنا بوجود الأمير النوري بن شعلان، الله يطول بعمره. وكان حقيقة يعني عندي حلم أني أشوف النوري وأسلم عليه، ويوم قالوا لي البارح النوري بن شعلان موجود بسكاكا وكلمني الأخ أبو سلطان، قلت إن شاء الله أنها تحققت أمنيتي أني أسلم على هالشيخ الفاضل تحققت وأجلس معه. تحققت. فسويت قصيدتين، قصيدة واحدة من نوع العرضة وقصيدة بالشعر التقليدي الباردي. يعطيك العافية، يعطيك العافية. سلامي للشعلان واثني به سلام يزيد روس الرجال اللي ينوم سبال شانها. اسلم اسلم. يا حي شيخنا السعاد فيهم يزين القصيد. تعيش تعيش. وبحضورهم كل القبيلة تبدي ألحانها، واروي لربعي لا بيتي سقم العدو الضديد. تعيش. يا ثورت بالحرب والبارود نيرانها، أبشر بهم يا قامة الهيجا كلام وكيد، تاريخهم يكتب فعول رويلي وأعيانها، وبقيادة الشعلان تأخذ ما تود وتريد. لطامة العايل سنام المجد عنوانها. صح لسانك. عيش عيش. والروله عموما. يعطيك العافية. يقول سلام يا مجد فعوله جليله، الربعي مزبنة الدخيل الجلاوي اللي يمانيهم شباره طويلة، اقصد هل العليا ابعاد الهقاوي نرقابهم روس الجبال الطويلة، يقول هل بالتماثيل راوي. يا صار ما ننهض الحمل القبيلة، عيب علينا شربنا للقهاوي، ما في قاله عندنا مستحيلة، مقدامنا للجمع لدنا ضراوي. والشيخ ابو ممدوح حنا نجيله، مقدم رويل الصير مي النداوي. السلام عليكم. والشيخ ابو ممدوح حنا نجيله، مقدم رويل الصير مي النداوي، مثالنا النوري منجي دخيله، اللي على حل الصعيبات قاوي، واخوانها الشعلان يمنى جليله، فهود الزراج ابعاد تلك الخطاوي، وعيال وايل كاسبين النفيله، ورويل هم درع السعد والرجاوي. على الزوج. وحنا البحور اللي تلاطم نقيله، جزرة ومده مع سماهم تساوي، وامدحل العليا عموم القبيلة، وحنا بهم نرقى القمم والعلاوي. وامدحل العليا عموم القبيلة، وحنا بهم نرقى القمم والعلاوي، وحنا القراح اللي نبع سلسبيله، للضد ضد وللمخاوي نخاوي، وبنا على كسب المعالي خصيله، الكل منا للبطولات هاوي، سجل لنا التاريخ أكبر حصيلة، أمجادنا تحققت والمناوي، بنت الحميدي يوم صاحت وبيلة تنخش علينا الفلح بالحداوي. بنت الحميدي يوم صاحت وبويلة تنخش علينا الفلح بالحداوي، والعود أصبح كل كايد يشيله، وصغيرنا يصنع كبار البلاوي، ونثار به عجل رمك نرتكيله، وطريحنا بالحرب ما لهم داوي. ربعي معطلة السيوف الصقيلة، وعزل منه دون هالذيب عاوي، وحنا تعام مولعين الفتيلة، والكل منا للمواجيب حاوي، والضد في يوم الملاقى نهيله، يا قوابنا اللي للكبيرات قاوي، العيون من حطت على الراس شيله، بنت رجاله للفزع والنقاوي. ننسى العمار العين ناقض جديله، ولا نهاب الكايده والمساوي، يا عزوتي من صد وعزتي له، يصبح كما هرش على الدار ثاوي، إن ما اجتمعنا للمراجل فشيله، وإن ما تكاتفنا تضيع الهقاوي. تعيش. صح لسانك. إن ما اجتمعنا للمراجل فشيله، وإن ما تكاتفنا تضيع الدعاوي، يمنى بلا يسرى هزيلة ذليلة، تفلتت منها الحلق والعراوي، والوايلية سعد من ينتميله، هي عزنا عند اللقاء والنخاوي، والوايلي ترقى على الحيد خيله، تاطل عكاش وترتمح بالحذاوي، وكل القبايل له مواقف جليلة، اطعن وربعك يفرقون الفتاوي. يا عزوتي يا مقحمين الدبيله، روس الرجال مكثرين العزاوي، مكثرين الغزاوي، الحمل ما كل من بركله يشيله اللي للمهمات قاوي، وبالضيف يا بار العميل بعميله، الوايلي للضد سيفه يداوي. قلته ونفخر في عموم القبيلة، الوايليه عزوتي بالحداوي. والشيخ ابو دحام حنا نجيله، مقدم رويل الصيرمي النداوي. انا قلت ابو ممدوح يمكن قبل شوي خطا مطبعي، معليش. والشيخ ابو دحام حنا نجيله، مقدم رويل الصيرمي النداوي، مثالنا النوري منجي دخيله، اللي على حل الصعيبات قاوي، الدهمشي جاكم جوابه وقيله، وانا على بذل المعاني رهاوي، ولو ما فزعت العزوتي واعتزيله، ماني ولد عايد بعيد الهقاوي. يعطيك العافية. ونعم والله. ونعم. عيش. يعطيك العافية. حسنك راعي الجزرة. راعي الجزرة، اي والله راعي الجزرة. صح لسانك يا راعي الجزرة ويا جامع. عيش. عنزة. عنزة. جزاع مشافي له مشاركة. ونعم ونعم ونعم. والله شوف يعني أبو دحام يستاهل، حنا مبسوطين بشوف. نعم يستاهل، اي والله يستاهل، يستاهل كل اللي عندك يشبه الله. عندي ابو دحام كثير للصبح تعيش، بس انا بقول وحده واترك المجال غير. خلاص وحدها، يلا تكفينا. المجال غيرك، اترك المجال غيرك بس. انا بعلمكم اني اقصد بابو دحام مبطي، ما هو اليوم يعني. والله يستاهل. يعني هذه عام 1410. يستاهل قبل قصيدة قديمة. يستاهل. أهلا يا أبو دحام يا ولد فواز، إعداد ما هب الهوى فيك ترحيب. شيخ الشيوخ وفاهم من كل الألغاز، يا ضلال ربعك عن سموم ونواهيب. ما كل من يتعب على الطاير حاز، ولا كل شيخ فك مثلك تناشيب. مواقفك تفخر بها عيال عن الناس، تغيظ العدا ويسولفون لجانيب. صح لسانك. وحنا تحت ظل الفهد بمن وانجاز، الله يرحمه هذا على دور الملك فهد. حنا تحت ظل الفهد بمن وانجاز، مقدم هل العوجة عطيب المضاريب. حنا هل العليا ذرى كل معتاز، حنا هل الطولات والفعل والطيب. دخيلنا لو طول الوقت ما يراز، في راس عايطة ما تجيها التلاليب. والحمد لله دايم نفوسنا عزاز، من يوم كنا ما وطينا على العيد. سلامتكم. على جيش ولا رجلية. خوينا مش وين محيي هو ما نقدر نغصب. مطلوب. عاشوا عاشوا. محسن هليل شرفه شيخ القبيل. الله محسن هليل شرفنا شيخ القبيل. الله ربه يا هلا رايح عليك يا ول. رأي اليمنى الطويل هلا تثر مثول. الله ربه يا هلا رايح عليك يا ول. رأي اليمنى الطويل هلا تثر مثول. حميد والثاني ها؟ يسلم لي عليه. رايح عليك يا ول. الحاشي عسي من التصيح. ويلك لو شفتك حياك الله. اسوها جاي اسوها جاي اسوها جاي اسوها جاي. هناك قصيدة للشاعر محمد صفوق العبدلي وسيلقيها بإذن الله الأخ رامي الدويرج، فليتفضل. قصر الشيخ نواف. يا قصرنا يلي تسمى قصر كاف، كاف قلب الحقايق دايما ما يفيدي، تبقى على اسمك دايما قصر نواف، ولا الجبل يبقى على اسم الصعيدي. ذكرتني عن ما مضى يوم الاسلاف، بهل الفعايل والكرم والحميدي، اللي لهم في ذروة المجد مشراف، والهم متان بالضماير يزيدي. حماية المركب هل العزة الاشراف، تاريخهم يبقى قريب وبعيدي. يتلون بن شعلان راعي الفخرناف، شيخ نحبه ماشي في وريدي، وتراثهم مع عبر الازمان ينشاف، هذه حقايق ما اخترعنا جديدي. المجد تلقى له عناوين واوصاف، هم عزوتي ومطوعين العنيدي. ربعي هل العليا على كل ميقاف، وقت الوغى تسمع ضريس الحديدي. افعالهم تذكر على اشكال واوصاف، هم لابتي يستاهلون المجيدي. افعالهم تبقى مع الناس وتشاف، ما هي سوالف سرمدي بليدي. وافعالهم أفخر بها واقف وقاف، وأقولها واشهر بها في قصيدي، وأفعالهم تعرف على الحق وانصاف، والصدق يبقى والزمن له يعيدي، وأفعالهم تذكر على الخيل والهاف، كم واحد خلوه يبتسي وحيدي، بهما تغنى وافتخر واسخر القاف، وصعب القوافي يهومها بس بيدي، بهما تغنى وافتخر واسخر القاف، وصعب القوافي هومها بس بيدي، يا ما تجي باشكالها تسنها رعاف، وعندي تراقص وش تبي وش تريدي، واهمس لها تريحي ما من خلاف، مشان ما تطغى علي وتزيدي. تم الكلام وخاتمه ما به صراف، وانا اعتبر يا شفتكم يوم عيدي. صح لسان الشاعر وصح لسانك بن دويري. ما شاء الله. طبعا فرصة يا ابو دحام، معنا نبراس العليا ونبغاه يشارك لو بقصيدة قديمة. تفضل. لو بقصيدة قديمة. قصة وقصيدة. ما عليكم زود. احنا بنغيرها بغزل. تبون غزل ولا؟ شلونك؟ كيف الحال؟ شلونك انت؟ ابن عدوان النمر، ابن عدوان يتغنى كيف الحال؟ بزوجته وضحى. اعرب كلهم كبيرهم وصغيرهم. طبعا عقب ما انمرضت وجاب لها حكمها من مصر يعالجونها، والحكمة يعالجونها وينظرون لحالها، جاء هالولد ولده عقاب قال لي يبغى ابشرك ان امي طيبه ان شاء الله. قال وشلون يا ولدي؟ قال اشوفها يعني تناظر وتحرك يمين ويسار. قال ايه الله كريم. المهم يوم اخذ له شوي ودخل عليها ولا هي مسلمتها لله ومتوفيه. يوم يقول البارحه يوم الخلايق نيامه، بيحت من كثر البكا كل مكنون، قمت اتوجد وانثر الماء علامه، من موق عيني دمعها كان مخزون، ولي ونت من سمعها ما ينام، كني صويب بين الأضلاع مطعون، ولا كما ونت كسير العظامة، خلوه ربعه للمعادين مديون، في ساعة قل الرجا والمحامة، بس يتفكر يومهم عنه يجفون، ولا رضيع جرعوه الفطامة، أمه غدت قبل 40 يتمون، ولا خروج سايفة بالهيامة، على حوار ضايع في ضحى الكون، وعليه كلي شربت كاس الحمامة، أمرا وتقديرا من الله ما دون، وراحوا بها من بعد شهر الصيام، صاف الجبين بثاني العيد مدفون، وعزاه وكسوه من عقب الترف ثوب خامه، وقاموا عليه من الترايب يهلون، وحطوه في قبر وحيش الظلامة، في مهمها من عزب الأموات مسكون، وعساه يطاها سحاب الغمامة، مزن من الرحمة عليها يصبون، وجعل البختري والنفل والخزامة، ينبت على قبر بها الترف مدفون، مرضاه بالجنة وحسن الختامة، ودموع عيني فوق خدي يصبون، مرحوم يلي ما مشت بالنمامة، جيران بيته راحمة منه يشكون، خذيت أنا وياه 7 عوامة مع مثلهن في كيف ما لها لون، والله كنا يا عرب صرف عامة، يا عونك الله صرف الأيام، وشلون أكبر همومي من بزور يتامى، جيت أنا قدام وجهي يبتسون، وقلت لا تبتسون، قالوا علامة نبتسي ويبتسي مثلنا كل محزون، وقالوا يتامى، قلت ما انتم يتامى، أنا اليتيم وانتم مع الناس تلهون، مع البزور وكل جرح إلامة، بس الجروح بخاطري ما يطيبون، وقمت أتشكى عند ربع أعدامة، جوني على فرقة حبيبي يعزون، وقالوا تجوز وإن سلامة بلامة، ترى العذارة عن بعضهن يعزون، قلت إنها ما وافقت بالليامة، إلا ولا فيهن عن السر مامون، أخاف أنا من غاديات الذمامة، اللي على ضيم الدهر ما يعينون، أو خبلة مع عقلها بالتمامة، تضحك وهي تلدغ على السبت بالهون، تودي عيالي بالنهر والكلامة، وأنا تجرعني من المر بصحون، والله يا لولا البزور اليتامى، وخاف من السكة عليهم يضيعون، لقول كل البيض عقبة حرامة، واصبر كما يصبر على الحبس مسجون، ومني عليها كل يوم سلامة، عدد حجيج البيت واللي يطوفون، وصلوا على سيد جميع الأنام، على النبي يلي حضرتوا تصلون. تزوج يقولون طال عمرك المسولفة انه تزوج 40 وضحة، 40 بنت كلهن اللي اسمهن وضحة. طبعا تجي بعضهن اسمها الجازي واسمها منيفة ومنيرة، بس ماخذ عهد على نفسه انه يغير اسمها ويسميها وضحة. قال ولدها عقاب يا يبا هذه وضحة التالية ما هي مثل امي اللي ماتت. قال وشلون يا ولدي؟ قال يا يبا هذه أحسن منها، هذه اللي منها نامت على القاع، بطنها على القاع، بطنها تساوي القاع، وهذيك ما تصلح يا يبا عوجة بس صدر وروك. قال هذا بل أبوك يا عقاب، هذا بل أبوك يا عقاب، عطيتني يا عقاب رمح المطني ما ظنتي يا عقاب يبرى صوابه. يوم قالت لهم وضحى يا ابن عدوان والله ما تلقى مثل وضحى، يوم توحم بها من لحم ضبه ومهادها من دم نضبه وريحتها ريحة ضبي. يوم يقول سار القلم يا عقاب بالحبر ساره بمزرف القرطاس يا مسندي سار اكتب جواب مثل قطف ثماره من قيل ابن عدوان للنظم سطار في ضامري كنه وقيدات ناره منارة النمرود يشبه لها نار ولكن ينهش في ضميري اسعاره والحال مني تقل يبراه نجار اكتب الغالي ولع القلب ناره خلان في الدنيا وحيدا ومحتار ويعقاب من فقده عيوني سهاره ولكن فيه انذر شب وزنجار لو جن بنات الهند هن والنصارى والسند واللي ساكن كل الاقطار لو جن بنات صريب فوق الشهاره برقابه اندق الذهب مثل لو بار وجني ضحية العيد اول نهاره وقالوا يا نمر قم طب واختار اريد انا مظنون عيني خياره الصاحب اللي فر عقلي معه طار وريحه جسدها مثل ريح البهاره وبين شفتيها بالمثل حصمه حار يا لايمي لا ثور ولا انت حماره والثور لا من قيله دير يندار. المهم اطلبه وارسل له قصيده جديع بن قبران الملحم اللي حطوها جديع بن هذال بالمسلسل اللي هم سووه. جديع بن قبران الملحم ارسل لابن عدوان ويواسيه ويقول له ما يجب انك انت شيخ وكبير قبيله البلقه يعني تحزن هالحزن هذا من شان مره، انا اخواني وعيال عمي 5 بيوم واحد راحوا. يوم يرد على جديع بن قبران الملحم ويقول حي الكتاب وحي من به يعزين وحي 80,000 عددها وحي عدد ما ناح ورق البساتين وحي عدد ما ناض برق ورعدها حي الصديق اللي شفيزن يعزين ابيات في صفح الكواغد رصدها. صبري غدا يا عقاب صبري غدا وين الصبر مرمرني وريقي عقدها وصبري دفنته بالزباره بحبرين متعلقا حد السهل من سندها وياسين يم عقاب ياسين ياسين يا شبه عن زريم ترعى وحدها لا شافتن زعلان قامت ترضيه مثل الشفوق اللي يتلهله ولدها وجابت جنين وثم جابت جنينين ما سنهم يا عقاب طبوا جسدها وبها مثايل وافيات من الزين وبها خصايل ما حصينا عددها ولا تلعب السامور بين الفراجين ولا هي على الجيران توعد بيدها ولا عاتبت بل هرج لدنا ولا قصين ولا وسوس الشيطان شيئا نكدها وعطيت به يا عقاب 35 أصايلا كل يشبه ولدها جتني عطا ما سقت فيها مثامين بنت الشيوخ اللي من جاء حمدها ويعود موزن ناعم بالبساتين اللي تسمى بيض القميري نهدها ولو من حلب للهند للشام للصين الباب مصر الدار نجد بلدها تاقف نساها في زهاها مزايين كل سيليت وضحى بعدها وحلفت انا منساه دين بثر دين ما دام روحي ما لجت فيه لحدها ومن لامني يقلب جن الفراعين وما دام بالدنيا يعيش بنكدها وصلوا على من نور الحق للدين محمد المختار مدى عدده. المهم انه راح لجديع بن قبران الملحم يوم انه جاء قال حي الله بن عدوان يلا حيه، قال الله يحييك كل ما تعبان عقب وضحه ومهرم تعبان ومرضان. قال هذه بنتي الجازي جتك عوضا بوضحه يا ابو عقاب، هو عنده من عياله عقاب وسلطان وواحد باللفه مدري عاد ايش اسمه الصغير. قال مقبوله يا طويل العمر اللي ما اسمها وضحه ما اخذها، قال نغير اسمها من الجازي الوضحه، قال تم. يا بنتي الجازي تعالي سلمي على بن عدوان. يوم جت الجازي وشافته وليه الشوفه اللي ما تونس، قالت يا يبا والله لو تخيط جلدي على جلده، هذا رجل بالدنيا ورجل بالقبر خالص. هو يزعل ويفرش عباته ويركع ركعتين استخاره ويلوح على ظهر الذلول. يا ابن عدوان عشاك يا، قال اقول يا ليتني من ديرتي ما تعنيت ولا جيت للروضه ونصيت اهل حالي، لما سمعت القول منها اجتمزيت وعزت علي النفس وحقرت حالي وفرشت عباتي قدامي وصليت، مدري على الزبله ولا شمالي، مدري خبطت القاع ولا توضيت ولا قريت الحمد ولا بدالي، ومن عقب وضحى حال من راعية البيت ما دام بالجبله يروح الهلالي. راح لولده عقاب. واليمار تعبان ومتريش. يلا حي الله بن عدوان يحيي به ولده. قالت حي يا ولدي، لكن اترك عنك، شوف هذا الرتاب اللي جو وانا ابوك، شوفهم رحبهم، شب النار وزين القهوة وانا ابوك. قال يبا وين هالرتاب؟ ما اشوف شيء. قال يا اخوي انا ماني بسد بين عيوني، هذول هم هالرتاب جو. قال يا يبا ما في شيء. قال اجل عطني الدواء واللوح يكتب به. يوم يقول يا اهل الرتاب منين لا وين لا فين، انتم منايا والمزاهه بخفافي، انتم طروش الموت ما انتم خفيين، يا ما خذيتم من ارواح اصخافي. اللي جوكم الحسيت وقالوا نمر وين، وهو يتوفى. يوم توفى جاء ولده وكمل القصيدة عقب ما بسع على ابوه. هذا يقول الورع اللي جوكم الحسيد وقالوا نمر وين، قولوا نمر في لذة النوم غافي. وسلامتكم وسلامة الحضرة. الله يعافيك. الآن الله يعطيه العافية شاعرنا كريم، الله ما قصر. الحين وجبة العشاء الله يحييكم باسم منسوبي قناة الرولا، سوى لكم العشاء اليوم هذا، والحقيقة أن نتشرف الشيخ النوري ونقول له ونشكر كل المشاركين معنا، والله يحيي الجميع ويا هلا ومبروك الساعات. يعطيكم العافية. ألوان عز وتاج الطيب وجماله، مجده على بالطيب لا يحكى أبحر بدرب الطيب والعز وفات، حتى وسام العز بالمجد ناله، يعيش أبو دحام زبون المهمات، الله يمهله ويسعد لياله. قلته وانا والله صادق بالاثبات، يشهد على ما اقول فعل المظالم. من اخيك عبد الكريم هادي. يستاهل ما قلنا بكره. طير شلوة طال عمرك. يلا حيه. يلا حيه يلا حيه يلا حيه. معزم وين؟ كلنا معزين. لا هو يقول ما عنده شاحن. طيب عندك ما شاء الله. لا بالله متعشي. هلا اصولا لازم ما وجهونا. تروحي جبل عشب.